اللهم يا من له العز والجمال، يا من له الملك والجلال، يا من له القدرة والكمال، يا من هو الكبير المتعال، ويا من عنده حسن الثواب، يا من عنده أم الكتاب. نسألك اللهم أن تحفظ أهلنا في لبنان من شر كل البلايا والأسقام، وأن تمسح عليهم بيدك الشافية، وأن تسدل عليهم ثوب العافية. اللهم اجمع كلمة أهلنا في لبنان على ما يرضيك، وحد شملهم واجمع على الحق كلمتهم، فأنت دليل الحائرين وغياث المستصرخين. يا ذا النعمة السابغة، ويا ذا الرحمة الواسعة، ويا ذا الحكمة البالغة، ويا ذا العزة الدائمة، سألناك ما ليس بعزيز عليك، فاستجب دعاءنا يا الله، فاستجب دعاءنا يا الله.